السلام عليكم، معكم لؤي أو من قناة لؤي سنايبر. طبعا اليوم هي ثالث فيديو، مدري رابع فيديو حنصوره باليوتيوب. والله جيم فوز. يلا اشتغل بقى. طبعا مثل ما شايفين يمكن البينج عندي عالي أو شي، فإن شاء الله مو بينج عالي، بس يكون 56 إن شاء الله. شو شاري فلسطين؟ هلا والله بسنايبر بول بولت أكشن. شوف هذا نرفع هيك هذا البارودة الام 16. هيك ايوه. يلا ننزل تلتد. واستقلامات. خلاص اوكي. اللي يمكن ما نحسن نتل ولا واحد لأن البنجة. لا والله هلا نزل. قتل حاله نوب. اقسم بالله نوب. قتل حاله ولا ما بعرف. اي والله قتل حاله. شوف النوب، شوفوا النوب. اوف شوف اللوت اللي معاه. خذي قرنين. خليني اشرب هاي. ان شاء الله ما الشيل. يا محمد والله يعني اول جيم ينحسب الي انه ايه قتلت واحد تيم، يعني يمكن ينحسب يمكن ما ينحسب، بس هلا مو منحسب عندي في البرو. والله انا خايف انه يقتلني، فنعمل هيك نعمل هيك نعمل هيك حتى لو دمجناه. نروح هيك نروح هون. بعرف انه في واحد لو وصل، حتى لو بنروح برا تحت التور احسننا، بس بنفوز جيم. إيه يلا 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 ان شاء الله بنفوز. بس تعطوني هيك. اوه لا
يمكن بده يساوي مثلي، يهرب من تلفز. ما صعبة هلا، لأنه يمكن ممكن يجي واحد يقتلك سنايب أو شي، يعني ما فيك أحيانا تهرب من تلفز. 100 خشبة؟ لا. واحد. اوه ماي جاد، يعني اخذ هاي جراند. هلا بشوف هلا اكيد بيكون عنده 9 موارد يعني مفلل. يمكن طلع ياخذ الدروب. منوب يمكن. هلا المنوب يمكن بيعرفوا يبنوا، يعني مستحيل ما بنعرف نحن، بس لانه ما طلعنا على الجبل. يلا هون كان لا في دروبين. وات، ممكن في دروب هيك ولا اخذته الهوا هيك؟ عادي. يلا ان شاء الله انه هذا هو ما لي شيء. هاو هون كسر هذا. شفتوا شباب اللاب اللي عندي؟ جاي لك my friend, my best friend. هون بدي الكاميرا طيروا بسرعة. خلينا ناخذ خشبات وبعد خلينا نكسر وناخذ هاي جراوند العالم. بس المشكلة بدنا سنايب. هلا أكيد الحمد لله اللي ما حدا جابنا سنايب. تروح بليزنت ولا بليزنت ملوثة؟ لا والله شكله مو ملوثة. لا انبلا هونيك في واحد ثاني. يلا معنا لازم يكون هلا معنا 400 خشب بس مو بنينا. يلا بنجيب 400. اوف انا هربت من هنيك. شوف طيب كيف هلا بدنا او لا مو ضروري اشتغل الدجاج. لا مش ضروري. ليش ما نروح هداك الجبل؟ نروح هداك لأنه فيه لوت أكتر. تعالوا نشوف. بس هيك ما فرشتين. يا الله. تعالوا نروح هذيك البوابة الزمنية. حلو هيك. هنحاول نروح لهونيك ونضل عم نبني. لو واحد بيجيبني سنايبر هيدشوت كيف؟ أنا أحيانا بجيب عالم هيدشوت دغري ما بيموت. إن شاء الله نفوز الجيم. أنا متوقع نفوز الجيم ولا لا؟ لا ماني متوقع نفوز الجيم. نبني لفوق.
كتير كتير. Oh guys, do you see that? Yes. لا اوه لا. طبعا بعد ما جمعت موارد، هذا هو اللي كان طالع على الجبل هذاك. يلا عادي جيم تاني. آه. ايوه دقيقة شوي شباب وبرجع لكم. مثل ما شايفين هاي بدأنا الجيم، بس كان وقت طويل. وجعبالي ينزل جم جاكشن سوي المهمة، بس أكيد حتنزل كل العالم يمكن، لأنه هاي مو مهمة. مثل ما شايفين ناحي الماب، إنه الخريطة على اليسار هيك سيرش شيست إن جم جاكشن 7 شيستات. أنا فاتح 6، واللي بده نجمة الأسبوعية هلا بديكن عليها. هلا شايفين هذا البيت هيك على السطح، مو هذا ايوه هذا اللي واقف هون. شوف كم واقف. ليش بس خليني افتح شوفته واهرب وشوف هذا السكين. بطر فتحنا اخر شيء وفزنا ياه. هلا بفرجيكم، بس انا فتحتها من صار لي شي اسبوع فاتحة. هلا بفرجيكم عن النجمة الاسبوعية، طبعا بس اللي عنده باتل باس، يعني مو شي تاني. دقيقة بس لما وصل برجع. طبعا هون بتلاقوا النجمة الاسبوعية هون هيك هون. يلا اوف الزون شو بعيد، لازم نمشي لازم. هلا والله مدبل مع البوم. حكى انه ما حدا لوت هانتد هيلز. يلا عادي هذا اخر جيم. بدنا يس ان شاء الله شيء توفن. واحد شايفين حظي حظ اسطوري. مثلا هلا بقول بالشيست بدي اربجة ذهبي او نهدي، المهم شو ما كان بيطلع لي. يلا عادي بدنا اربجة يا سنايبر يا اربجة اذا لقينا. انا محترف بسموني احتراف سنايبر، لكن ليش هيك اسمي اكسبات سنايبر؟ لانه انا احتراف سنايبر. يلا هلا بنجمع كم موارد وبنروح الزون. يعني معنا 47 اذا 40 ثانية وبيجي الزون. واو يا الله ليش ملوثة كل يوم كل ما العب شو اسمه فورتنايت كل مرة بتكون ملوثة. هذا ايش كان اسمه؟ بليزنت. ليش كل مرة كل ما بدي يجي له او شي ملوثة.